السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله، وسؤال أولمبيات الرياضيات، وهذا السؤال في المعادلات. أوجد قيمة A زائد B. معنى هنا A تربيع ناقص B تربيع بتساوي 64، ومعنى AB بتساوي 8، يعني A مضروبة في B بتساوي 8. المطلوب إيجاد A زائد B. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الأولمبيات الرياضيات يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر طبعا دي هنسميها المعادلة رقم 1، وهنا دي المعادلة رقم 2. وهنبتدي من المعادلة رقم 1 اللي هي كانت بتقول لي إن ال A تربيع ناقص ال B تربيع دي بتساوي 64. هنبتدي إن احنا نعمل عملية تربيع للطرفين، يعني هنا ده هيكون تربيع وهنا ده هيكون أيضا تربيع، وبالتالي هنا القوس ده هنبتدي نتعامل معه، هيكون معانا A أس 4 ناقص 2 A تربيع B تربيع زائد B أس 4. طبعا هنا ده بتساوي كام؟ بتساوي 64 تربيع. طيب ما تيجي نودي ده الناحية التانية هناك، هيروح طبعا بإشارة سالبة، فبالتالي هيكون معانا ال A أس 4 A أس 4 دي زائد ال B أس 4 هتساوي معانا هنا ال 64 تربيع اهي، 64 تربيع زائد، لأن دي كانت بسالب هتروح هناك بإشارة موجبة، زائد 2 A تربيع B تربيع. وممكن ان احنا الاتنين A تربيع B تربيع، يعني ممكن نخلي دي كده الكل هنا ايه، الكل ايه تربيع، الكل ده تربيع. ليه عملناها كده؟ لان انت عندك معلومة هنا ان ال AB بتساوي 8، فبالتالي ده هتكون 8 ايه تربيع، فهمتني؟ فبالتالي هنا دي بتساوي، يبقى ال A أس 4 زائد ال B أس 4 دي هتساوي ال 64 اهي تربيع زائد 2 مضروبة في 8 ايه 8 تربيع. فبالتالي هنا ال A أس 4 زائد ال B أس 4 دي بتساوي معانا هنا 64 تربيع زائد هنا طبعا هنا دي كام؟ 8 تربيع، يعني 64 مضروبة في كام؟ مضروبة في 2. طيب هنا معانا A أس 4 زائد B أس 4 دي بتساوي، هتلاحظ إن ال 64 هنا موجود منها صورتين. فبالتالي عندنا هنا ال A تربيع زائد ال B تربيع، الكل هنا تربيع، دي بتساوي ال 64 مضروبة في 66 زائد 2 مضروبة في ال 64 اهي في 64. نفس الشيء هنبتدي ان احنا ناخد ايضا ال 64 كعامل مشترك، فهيكون معانا ال A تربيع زائد ال B تربيع، الكل هنا تربيع، دي بتساوي 64 كعامل مشترك، يبقى الباقي هنا هيكون 66 زائد كام؟ 66 زائد 2. يعني هنا ال A تربيع زائد ال B تربيع الكل تربيع، دي بتساوي ال 64 مضروبة في 68. طيب هنا عايزين نتخلص من التربيع اللي هنا، فببتدي ان انا اخد الجذر التربيعي للطرفين، التربيع ده هيروح مع الجذر، يبقى ال A تربيع زائد ال B تربيع هيساوي معانا هنا موجب او سالب 8 جذر 68. طب نحاول نبسط، ال A تربيع زائد ال B تربيع بتساوي موجب او سالب، هنا عندي ال8 مضروبة في او على طول في الجذر بتاعنا، هنا ال 68 ده عبارة عن 4 مضروبة في 17، فبالتالي ال A تربيع زائد ال B تربيع بتساوي موجب او سالب 8 مضروبة في 2، لان جذر الاربعة 2، جذر كام؟ جذر 17، يعني ال A تربيع زائد ال B تربيع دي بتساوي موجب او سالب هنا 16 جذر كام؟ 16 جذر 17. فبالتالي ال A تربيع زائد ال B تربيع بتساوي هنا 16 جذر
17. وممكن الناحية التانية هنقول ال A تربيع زائد ال B تربيع بيساوي سالب 16 جذر 17. هنا طبعا موجب، هنا هيكون سالب لأي عدد طبعا، يبقى بالتالي هنا ده مرفوض تماما. فهنتعامل مع الجزء اللي على الجانب الأيسر، هيكون معانا هنا ال A تربيع، ناخد بقى ال A زائد ال B الكل الكل تربيع، ده بيساوي ال A تربيع زائد ال B تربيع زائد 2 AB، القوس ده طبعا فك اهو. فبالتالي عندك هنا ال A زائد ال B الكل هنا تربيع، ده بيساوي ال 16 اللي هي لأن ده قيمته اهو ب 16 جذر 17، 16 جذر 17 زائد الاتنين اهي، الاتنين ال B موجودة من المعطيات ب8، 2 في 8. فبالتالي هيكون ال A زائد ال B الكل هنا تربيع بتساوي 16 جذر 17 زائد هنا كام؟ زائد ال 16. طيب نبتدي ان احنا هنا ناخد مع بعض هنا ال A هنا زائد ال B الكل تربيع بتساوي ال 16 كما هي، هنا في جذر ال 17 ادي جذر ال 17 زائد كام؟ زائد الواحد. انا خدت ال 16 كعامل مشترك، فبالتالي هاخد الجذر التربيعي للطرفين، فالتربيع هيروح هنا مع الجذر، يبقى عندك ال A زائد ال B اللي هو طالبها طبعا بتساوي هنا طبعا موجب او سالب 4 جذر كام؟ 4 هنا جذر 1 زائد جذر 17. يعني يعني هنا ال A زائد ال B هتساوي 4 بالموجب اهي، جذر 1 زائد جذر 17. أو ممكن نقول ال A زائد ال B بتساوي سالب 4 هنا جذر الواحد زائد جذر ال 17. وهذا هو الحل النهائي. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.